صباح الخير. صباح الخير. أنا آسفة على التأخير يا باشمهندس. لا براحتك يعني. اتفضلي. هو أنت صحيح مهندس؟ هما هيقولوا على اللي يتخرج من كلية الزراعة مهندس. أبقى مهندس. أمال إزاي؟ يعني إيه اللي يمنع المهندس إنه يعبد ربنا أو يبقى شيخ؟ لا لا طبعاً أنا مش قصدي كده خالص يعني. قصدك على الجلابية؟ يعني أصل في مشايخ كتير بيلبسوا بدل كمان. في بس يعني كل واحد يلبس اللي عيريحه. لكن برضو حسب المناسبة والظرف. مش فاهمة. يعني في الفرح مثلا وقتها نلبس بدلة. هو انت معاك سلاح؟ اصلا نسمع ان الرجالة في الصعيد كلهم بيشيلوا سلاح. لا دلوقتي ما معيش، لكن في بلدنا عندي سلونا كده. طب والستات عندكوا سلاحهم ايه؟ دموعهم؟ لا الست عندنا راجل تحكم عيالها وبيتها، هي وتد البيت وقوته، واحترامها وحبها لراجلها هو سندها. طب والراجل ما بيحبش؟ بيحبها برضه. تأخرنا، اتفضلي. بقى كل الملفات اللي انت عمال تراجعها دي، تعرف منين ان هم جابوا لك الملفات اللي فيها الارقام الصح؟ لازم تكون الصح. عارفه ليه؟ فاكرين مخاوي جن يقدر يخبص عليهم. تلاقي الواحد منهم على درجه كبيره من العلم، في نفس الوقت يخاف قوي من الحسد. دول هيعملوا ايه مع واحد فاكرينه انه مكشوف عنه الحجاب؟ طب ما انت فعلا مكشوف عنك الحجاب. استغفر الله، انا مهما عملت ما اقدرش اوصل لمقامهم العالي. امال عديت وسط الالغام ازاي؟ حاتم ضربك بالرصاص ومجيت، يبقى اكيد مكشوف عنك الحجاب. يا لو كنت زي ما هتقولي كنت عرفت انه هيطخني وهربت منه قبلها. طب وكريم؟ كريم اللي ربنا كتب نجاته على ايدك. قلتلك ناس كتير هتحب الولد وبيدعوله وربنا استجاب. يعني انا زي ما تقولي كده حبة الخردل اللي بعتها ربنا عشان تطبب الميزان. حبة خردل؟ خردل تحب مني ومني ومن كل اللي حواليه، زائد رضا ربنا. ربنا نجاه. ما تعرفيش الحب يقدر يعمل ايه. كان انا مامته اكتر حد بيحبه واكتر حد بيدعيله. سدعاكي راح في الهواء. عارفه ليه؟ ليه؟ كنت شك ان ربنا هيستجاب لدعاكي. عقلك قال لك ولدي خلاص خلاص، فعتدعي بقلب معطوب. ربنا سبحانه وتعالى قال في كتابه الكريم: إلا من أتى الله بقلب سليم. لكن أنا بقى متأكدة أن ربنا بيحبني. دخلت في علم الغيب؟ لا طبعا، لكن عندي دليل. أنت؟ أنا؟ أصل عايز إيه دليل أكتر من كده أن ربنا بيحبني؟ ربنا بعتك ليه؟ عشان تشيل عني حاجات كتير. يمكن أكون حاجة تانية غير كده. حاجة تانية؟ هو أنت لو ما خدتنيش حالا عشان تغديني ممكن تبقى حاجة تانية. تبقى شديد قوي. إيه؟
خلاص خلاص.